السلام عليكم. سندخل في صلب الموضوع، ألا وهو علاج الزكام دون دواء في المنزل. علاج الزكام دون دواء في المنزل يحتاج إلى عدة طرق سنتطرق إليها في هذا الموضوع. من بينها تنظيف الأنف باستمرار، بمعنى تأكد من قيامك بتنظيف أنفك باستمرار باستخدام المناديل الورقية بدلا من محاولة إرجاع المخاط لتجنب تنظيفه. تجنب النفخ بشدة، فهذا الأمر من شأنه أن يسبب لك ألما في الأذنين. سنتبع الخطوات التالية لتنظيف الأنف بالطريقة الصحيحة. أولا، قم بالضغط على فتحة أنف واحدة بأصبعك بهدف تفريغ الأخرى. قم بنفس الخطوة الأولى مع عكس الفتحة المغلقة. تأكد من غسل يديك وتنظيفها جيدا قبل قيامك بتنظيف أنفك. الطريقة الثانية، خذ قسطا من الراحة. عند إصابتك بالزكام عليك أخذ قسط وافر من الراحة، فالقيام بذلك يساعد جسمك في تعزيز طاقته وتوجيهها نحو الجهاز المناعي بهدف محاربة مسبب المرض. الطريقة الثالثة هي الغرغرة. القيام بالغرغرة يساعد في ترطيب الحلق والحنجرة ويمدك بالراحة المؤقتة من الألم المستمر. قم بوضع ملعقة صغيرة من الملح في الماء واستخدمها للغرغرة 4 مرات في اليوم. بإمكانك تجربة الغرغرة بالشاي الذي يحتوي على مادة الغفص التي تتكون من حمض الغال. هذه المادة تمتلك خصائص مسكنة للآلام ومضادة للفيروسات. بعض الأشخاص يلجؤون للغرغرة باستخدام العسل وخل التفاح، ولكن يجب عدم إعطاء الطفل المصاب بالزكام والذي لم يبلغ السنة من عمره العسل بتاتا. الطريقة الرابعة هو شرب المشروبات الساخنة. تناول المشروبات الساخنة يساعد في تخفيف الاحتقان ويمنع الإصابة بالجفاف، كما ويوفر لك الراحة اللازمة من الزكام. فالمشروبات الساخنة تعمل على تسكين الأغشية المصابة بالمرض في كل من الأنف والحنجرة. خامسا، أخذ حمام بالبخار. الحمام بالبخار يساعد في ترطيب الأنف ويوفر لك الراحة اللازمة في حال كنت تصاب بالدوار نتيجة إصابتك بالزكام. يجب عليك وضع كرسي في الحمام لاستخدامه في حال إصابتك بالدوار كي لا تؤذي نفسك. الطريقة السادسة، كمادات باردة أو ساخنة. استخدام كلا النوعين الكمادات من شأنه أن يمدك ببعض الراحة عن طريق وضعها على منطقة الجيوب الأنفية. الطريقة السابعة، وسادة إضافية. خلال النوم قم بوضع وسادة إضافية أسفل رأسك بحيث يكون رأسك أعلى من مستوى جسدك. هذه الطريقة ستساعدك في تصريف المخاط العالق بالأنف. الطريقة الثامنة، استنشاق البخار. قم بوضع منشفة نظيفة فوق رأسك واستنشق البخار من وعاء كبير يضم ماء يغلى. بإمكانك إضافة بعض قطرات من الزيوت العطرية إلى الماء للشعور بمزيد من الراحة. هذه الطرق ستساعدك في تفكيك المخاط المتراكم في الأنف. بالشفاء العاجل، إلى اللقاء.